احتجاز الحكومة المصرية كل النشطاء بكل جنسياتهم في مطار القاهرة وفي الفنادق اللي جايين يشاركوا في قافلة الصمود وجايين يتظاهروا عند معبر رفح. وبعد احتجازهم تم ترحيل كل واحد فيهم على بلده في نفس الوقت اللي قافلة الصمود بتقطع فيه شوط كبير داخل ليبيا وبتقرب على الحدود المصرية السلوم. مفيش اي طلب رسمي حكومي جه للحكومه المصريه علشان القافله دي تقدر تخش، وكل ده بيحصل وقوات الدعم السريع بتهزم القوات السودانيه في مثلث جبل العوينات. ولاول مره قوات الدعم السريع بتسيطر على منطقه حدوديه مع مصر، ومش اي منطقه، دي اخطر منطقه استراتيجيه مشهوره بالتهريب وتجاره البشر. وخلاص احنا مستنيين في اي لحظه قتال مباشر من الجيش المصري مع قوات الدعم السريع. كل ده حصل في خلال 48 ساعه، فيلا بينا من طقطق لسلام عليكم ونعرف القصه كلها. كنا واقفين الفيديو اللي فات ان قافله الصمود بعتت رساله وديه للسفاره المصريه بان هي عايزه تخش مصر عن طريق السلوم، وهي خلاص دلوقتي في نص السواحل الليبيه وقربت تدخل على مصر. اللي جد جديد ان الحكومه المصريه نزلت بيان ايجابي جدا جدا مفاده ان مصر بتدعم وبتؤيد كل الاشكال لدعم القضيه الفلسطينيه، وما عندهاش اي مشكله في الدنيا مع اي حد عايز يجي يتظاهر في المناطق الحدوديه مع مصر والقطاع. ولكن مصر بتطلب طلب واحد بس، وده من حقها، ان مصر يجي لها طلب رسمي، طلب حكومي يوصل للسفاره المصريه اللي موجوده بره مصر، او في السفارات الاجنبيه اللي موجوده في مصر، او في وزاره الخارجيه. اي شخص اجنبي داخل مصر علشان يتظاهر في منطقه حدوديه، منطقه مليانه مشاكل وحساسه زي دي، لازم الحكومه المصريه تكون عارفه اصله وفصله، ولازم تبقى مدياله الموافقه المسبقه عشان بس يخطط انه يسافر مصر علشان يبدا يتظاهر. كل اللي مصر طالباه بيتلخص في جمله واحده بس: الرسميه من اجل التنظيم. فبعد اذنك ما تجيش مصر سياحه وانت نازل تتظاهر فيها وعلى مناطق حدوديه حساسه زي دي. الرسميه اللي احنا بنتكلم عليها دي اللي مصر دايما بتسلكها وبترقص كل القمم اللي بتتعلق بحل مشاكل القضيه الفلسطينيه واعلان دوله فلسطينيه مستقله على حدود قبل 67. الرسميه اللي لما مصر بتلتزم بيها رؤساء وملوك دول كتير ما بيحضروش القمم دي، واللي بنبقى في امس الحاجه ان كل الناس دي لازم تحضر فيه. مش لازم تطلعوا مصر الشرير في روايه احدهم يعني. في اي دوله محترمه ذات سياده هتعمل زي اللي مصر عملته بالظبط. انت دلوقتي شخص متحايل على القانون ومتحايل على الحكومه ان انت جاي تتفسح، فجأة انت اتحولت من واحد جاي سياحة بيتفسح لواحد متظاهر، فده شيء في حد ذاته بيضر بالامن القومي المصري. فعشان كده انت هتستنى في المطار وهتروح بلدك معزز بقرار. وفي عز ما مصر مشغولة في اللي بيحصل فوق في الغرب، يحصل حوار اكبر واخطر بكتير تحت في الغرب بقى. قوات الدعم السريع المعادية للجيش المصري والجيش السوداني بتهزم الجيش السوداني في مثلث جبل العوينات، والجيش السوداني بينسحب المنطقة نهائيا. فبعد اللي حصل ده الجيش السوداني بيتهم الامارات وبيتهم قوات حفتر بان هم دعموا قوات الدعم السريع في هزيمة الجيش السوداني، ولكن حفتر بيرد بالنفي على الموضوع ده وان هو ما اتدخلش في القصه دي خالص. من اللحظه دي قوات الدعم السريع بتحط ايديها على منطقه مهمه جدا فيها موارد ذهب وغاز، وبتهدد مصر تهديد مباشر. عشان كده مصر خدت كل احتياطاتها في تامين الحدود الجنوبيه الغربيه لمنع تهريب او دخول اي حد من قوات الدعم السريع. وهنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. وكان معكم حراس قبطي مسلم، ويلا اقعدوا بالعافيه.